السلام عليكم صحاباتي، كراكم؟ ان شاء الله راكم بخير. ان شاء الله يلقاكم هاد la vidéo وانتم في احسن الاحوال، هانيين فرحانين يا رب. ما تنساو تصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اني عارفه طولت على خواتاتي من الفيديو اللي حطيته ما زدتش حطيت، وكاين بزاف بنات يبغوني الحمد لله يا ربي. زعما راني فرحانة فرحانة فرحانة. قالك اذا احب الله عبدا احبب الناس فيه، الحمد لله يا ربي. و même كيما حنا نقولوا كنت متخوفه داخله لهاد المواقع. انا دخلت بطبيعتي، بالتواضع، بالبساطة، بكل شيء، وكنت نقول هو معمر بالكذب وبالتزييف بالخداع وبمنه والتنوفيق ومانيش عارفه. ما الحمد لله الناس بغاتني كيما راني على بساطتي. يجو واحد بين قوسين يحوسوا عليا من بلاصة لبلاصه ولا من قناة لقناه باش يطلقوا سمهم. اودي نقول لكم راكم تعيوا في رواحكم. واحد راه يحوس يطلع الفوق، راه باغي يوصل للسلم، ما راش باغي يقعد غير لتحت. مين نتوما القاع مكانكم، تبغوا الارض، تبغوا توصلوا للبترول، حاجتكم تدخلي بال faux compte، تدخلي تحلي حسابات واحد اخرين، تقولي كذا تقولي كذا، والله ما تخرخشي لي قد نهاك. بما انه راني نمثل الواقع بدون خرطي، والله ما تهميني هذيك. لو كان راني نتصنع ونحط فوق طاقتي ونلعب هكذا ونبين لكم باللي انا كذا وتفيقوا لي، هذيك هي اللي واعرة. مالا كل واحد يراجع حساباته، وماذا بكم تخلوا كل واحد يعيش كما راه باغي. انا نبي نعيش هاد العيشة تساليني انتي، تا واحد ما يسالني. عيشتي بسيطة وحالتي بسيطة والرزق ربي سبحانه. نصبر، يجي النهار وين ربي يوفقني، يجي النهار وين ربي يعطيني، يجي نهار الرزق بيدي، الرزق راه بيديكم. ويه، قتلتوا الناس بالخرطي، قتلتوا الناس بالتصنع، قتلتوا الناس بالتفيش، قتلتوا الناس مانيش عارفه على بها، مساكين كاع كرهوا حياتهم. المهم بغيت نبدل لكم هذا، خدشاني عارفه راه كاين بزاف ناس راهم يتفرجوا غير في الاول ويطلقوا سمهم. طلقي على روحك اختي مزية، كاين هذيك العفسة تاعنا نبلوكيك وخلاص. بصح جيت نوصل لك ال message بلي راني عارفاتك شكون، راكي تعيي في روحك، راكي تعيي في روحك. عندي ناس يبغوني الحمد لله يا ربي، وكي ما يكونش كاين الانتقاد عارفي روحك باللي انت zéro. كي تشوفي الناس باللي تضل تكتب لك وتضل تعيي في روحها وتضيع في وقتها وتقول لك كذا وكذا وكذا وكذا، عارفي روحك باللي بديتي تنجحي. خواتاتي كي راكم دايرين، راكم غاية، راكم ملاح. j'aime، اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، باش تزيد تكبر عائلتنا اكثر واكثر. كل وحده في حياتها عندها بني ادم السم يقطر لهم من النيف. كل وحده في حياتها كيما قال عندها بني ادم ما يبغوهاش كيما راها. اللي يشوفوها صابره يقولوا مدلوله، اللي يشوفوها تافونسي باش دير يقولوا راها تحوس توصل لصوالح شايفتهم في التليفون، تحوس دير كيما فلانه وعلانه. اللي يشوفوها شوفوا هما هادرين، اللي عندها البص واش خبر ولدت بزاف، اللي ما عندهاش هذيك عاقرة وما تولدش، اللي راجلها واعر حامله الذل، اللي راجلها ساهل ها سحراته، اللي سمينه واش خبر دبه، اللي رقيقه ما ترقش الشوا، اللي مانيش عارفه، اللي اللي اللي, اللي وهي ماشية. خواتاتي الزينات من هذا المنبر نقول لكم عيشوا حياتكم فيما يرضي الله كما تبغوا نتوما. نقطة رجع للسطر. البني ادم هذوك قيسوهم في الواد نهار اللي يحمل يديهم. هذه في حياتنا كاع كاين البني ادم السلبيين، وكاين اللي يبغوك في القاع ما يبغوكش خير منهم، ما يبغوكش خير منهم. يا خواتاتي نصيحة في وجه الله، نصيحة في سبيل الله، اخطيكم من البني ادم. شوفي احساسك ما تكذبيش، تشوفي باللي ديك البنادم ما تبغيلكش الخير وتعطيك غير الطاقة السلبية، والنهار وهي تهضر الهضرة غير نتاع كي تنوضي من قدامها تنوضي هكا تموتي، خطيك منها من الاخر من التالي. خاطش علاش راكي تضيعي في وقتك وراكي تستنزفي في طاقتك. صحيح هذيك البنادم ما تتبدلش، هذيك البنادم تتغدى بالدموع نتاعك وتتعشى بالطاقة السلبية اللي تعطيها لك، وتولي لها هي شغل كي تشوفك صاي متي هكا والمشاعر تاع كل تزير وكرهتي حياتك وكاع، هي تفرح. كاين اللي ربي خلقه هاك، ولا كاين اللي هو داير هاك، ماشي ربي خلقه هو رد روحه هاك. من التالي دروك خواتاتي انا راني نطوي في القش. شوفوا بعد ما جيت من دارنا الكراكر تاع القش، الكراكر ونديرها لك exprès، ماشي انتي تجي تقولي لي راكي توري دارك موسخه ولا معفنه، حاشاك الحقيني الحقيني وموتي. راني نوري للناس باللي الديار كاع يتربلو، ما كش من هذيك الدار تاع تقعد على العام propre، surtout الا كاين بزاوز صغار، à part الا كنتي مانيش عارفه انا تجيبي خدامه 3 4 ولا ديك حاجة واحدة اخرى. شوفوا راني نطبق في القش climatiseur هذيك غادي نقلعو هذاك ونديرو هذاك في بلاصة شريناه ان شاء الله ربي يسخرنا فيه. صبابيط كنت غسلتهم، خاصني دروك نديرهم في شكاير ونخبيهم هذوك تاع العيد باش يدخلوا ولادي بهم عاود يقراو وندسوهم للعيد الكبير. اكديلي ندسهم للعيد الكبير. انا انسانه مسكينه عايشه عيشه تاع مساكين، ندس القش هذا نعاود يعيدوا به ويعاودوا يدخلوا به يقراو، ما كان ما دخل حتى واحد. ندير لي يخرج عليا. خواتاتي الزينات المتتبعات، مانيش نهضر عليكم، نهضر على واحد الفئة معينة راها لقاتني وراها بدات تطلق في سمها. قلت لكم راني نطبق في القشقش هذا صاي كاع. شوفوا راكو تشوفوا خواتاتي، راني نطبق في القش، راني ندير نخمل حالتي. انا كي نجي ن partager لك ونوريك الدار تشعل شعيل، بواش فتك؟ بواش فتك؟ ما فتك حتى بحاجة. بصح كي نوري لك هكا ونقول لك باللي شوفي الحالة كيفاش كانت وكيفاش غادي تولي انت تتحفزي. اذا كانت دنيتك مربله وداخله في حيط وكل شيء، تنوضي ديري ال courage وتنوضي. مالا هذه هي، رانا كبار، رانا نعرفوا واش نوصلوا، ورانا نعرفوا ال message اللي نحوسوا نوصلوه للناس، ونحوسوا نفيدوهم بالايجاب، ما نفيدوهمش بالسلبي. هذه ماشي عيش، هذه ماشي حاله سلبية، هذه انا راني نوري لهم باللي انا وانتم عايشين كيف كيف. كي نعولوا نردوا الحالة تشعل شعيل تولي تشعل شعيل. الصح في البساطة، والصح كي تكوني راضية بمعيشتك، والصح في القناعة. هذه كاين اللي عندهم قصور ما همش عايشين، كاين اللي ساكنين في القرابات وفي الزنق ديارهم هاك يشعلوا شعيل، بقاتش فيه هذه. وبلا ما نقول لكم كذا وكذا وكذا وكذا، راني عارفه بلي راكم فاهمين واش راني نهضر. خواتاتي اي اخت راها معايا في هذه القناة وراها تحس روحها بلي مغبونه وضيقه وكل شيء، نقول لك الا ما يفرج ربي. خص يكون عندك يقين تام بربي سبحانه، وخص ثقتك تكون كبيرة في الله، ما تسمعي بحتى واحد. راكي كبيرة اختي، فطني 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 فطني، راكي كبيرة. رضاي بحياتك ورضاي وسيي تغيريها، رضاي وسيي تغيريها، خاطرش القناعة والرضا اختي ماشي كاع الناس عندهم. سي تبدلي كاع اللي راهم في مواقع التواصل الاجتماعي، تيك توك، مانيش عارفه، سناب، انستغرام، مانيش عارفه اختي، ما تقولي ليش عايشه عيشه واو ودخلت للمواقع. اللي عايشه عيشه واو عمرها اختي ما تبين الواقع تاعها، تخاف من العين، تخاف من الحسد، تخاف من البغض، تخاف من كل شيء. مالا كاع راهم يسعوا باش يبدلوا حياتهم. تقدري اختي تدخلي للمواقع، ادخلي حلي يوتيوب وبدي تحطي كيما رانا نحطو كاع، ياك راكي تشوفي غير التفاهة راها كاثره. خدمي، مانيش عارفه انا، خدمي اي حاجة تجي في طريقك، بصح باش تقعدي مكتفه يديك ومخليه روحك مغبونه ومانيش عارفه ما كاش عندك تليفون. وقت رانا في مكش اللي ما عندهاش تليفون هكا تاع كاميرا، كاين ليه بكتاب، كاين ليه باي حاجة، صوري وطلقي. الرزاق ربي، وربي يبغي اللي يسعى. هذه هي، ماناش نديرو حرام، ماناش نورو في رواحنا، ماناش نفتنو، مانا نديرو حتى حاجة. الحمد لله يا ربي. خواتاتي تهلاو لي في رواحكم. تقلقت بالبزاف لاخاطش انايا دائما جايبينها مورايا، ما فهمتش علاش. pourtant انا ما قناة مليونيه، ما قناة طالعه، ما يديك ما يردك، بسيطة بصح بغاو يحطموني على الاول، غير يشوفوني بديت يعطوني الحس. mais هاد الخطرة راني ليكم بالمرصاد. تهلاو لي في رواحتكم. سلام.